يبقى هنا تركنا الواحد فيه 7 مثانة بينهما 7 أيام. عندما ينزل بني آدم بقى يسبح بقى في السبع، يضرب بقى إيه المثلث 3 تعرف 3 المشارق وال3 تجزيء، ويطلعك 9 الجبل تحدث إيه وإزاي. هتلاقي كل حاجة قرآن مجسم على الأرض كده، تقرأه إلى أن تنظر إلى أعلى يديك الأهلة مواقيت والشمس أم الكواكب. ظبط الله. ده لو جعلها ذكر كان كلب، ولكن جعلها أنثى، لا بتهش ولا بتنش وشفقانة على ابنها من اللي هو فيه. هو ده الموضوع، لأنه فاقد للمثلث اللي هو القسطاس، اللي هي له مقياس وهن على وهن، وهنا على وهن. ده مقياس بيبدأ منه بقى ابن التسع. رقم 1 ده اكتمل ظل يعمل 7 سماوات 7 أراضين، وتحتهم 7 سماوات 7 أراضين نار، وده 7 سماوات 7 أراضين ماء، و7 سماوات 7 أراضين من نور. منهم اختص بني آدم بعد ما استووا على الجودي وبقوا تمام، هيؤدي بقى للتكاثر. وقد ما تكسرت قد ما اتسعت وضاقت فهي ذرة في فلاها الرحمن. تركنا ظل له خالق، نقول سبحان الخالق من خلال علم هذا الواحد، لأنه بيعمل دورة كاملة. نواة الأم الصغرى اللي قلنا أصغر حد، المؤدية إلى غذاء أثقلها أعظم منها حجم بقانون ما لا عين رأت، وهي المنجبة لما يسمى أثقلها. ما هي نواة واحدة هتؤدي لتكاثر قائمة على كل شيء مقياسه الكوثر. فاحنا وصلنا لما يسمى النانو بيننا وبين المثلث. تيجي تقول لي اتملص اقوم رشقك على طول، نشنت ونشنك رشق. هلال المثلث السابق واللاحق، هذا تقدير العزيز الرحيم من خلال العلم القائم على لا علم في المدارس، لأن ما عندكش علم به، ولا في المواقع لأن ما كانش ده بقى حالك يا عمي. لا، لأن أنت كل هذه الأنفس، ولكن تمردت على نفسك وتكبرت على نفسك. بدل نستك، مال نساك، عزوة نستك، فوق يا عمي. لا للمثلث أرجوك. حتى قرينك ياخد فيزا كارت عروج إلى ما يسمى البداية، السماء الأولى المؤدية اللي بتشكل سبب ب100,000 إلى ما لا نهاية، ما لا نهاية. مقياس يؤدي إلى اللا نهاية. وضع له بداية حتى لا نضل ولا نضل. ده احنا لسه موجودين حالا. ايه 2000 فأدى واحد هنسيبه في حاله يسبح قائم من مثلث نواة الذرة تعمل تعرض تكتل الحديد، يجي يؤدي إلى تماسك هذا ذي البقعة المباركة، وتعمل بالدفع الذاتي جاهز لبني آدم. هنا خد من كبد الحوت قلنا اللي هي المادة السوداء الطين بقانون المتشابهات وتدبر. واحد شكل لنا ظل بيعمل بالدفع الذاتي، بيحمل بقى رقم 2 من كل الأزواج. يبقى أداة واحد عرفناه، 2 معناها نواة الأزواج كلها. بلاش أقول لك زوجين الرق لسه ما اتخلقناش كده دود بنديل بنضرب في بعض طحالب مائية، لسه ما جاش الخلق والتكوين. الطحالب دي انجبت من البعوضة للديناصور، أخذ من هذه الطينة وهذه العجينة بني آدم شكله في أحسن صورة حتى لو مناخيره 3 متر. ده هو له مقاييس فوق عمل بتشكله مقياس الكمال. يبقى العمل القائم على هذا العلم له مقياس.
بتوضع قسطاسه مع الله منك له مباشر. الكيفية من خلال العلم القائم على ذاتك، أنت اللي جاي تسبح وتشكر على إيه؟ تفهم من أول النفس العقل. الرياح عظمة القوة وعظمة الوهم المؤدي إلى حمل ما لا عين رأت، كلها مثلثات ولكن بذكر مفردات. فهنا اثنين، هنسيب زوجين الرت وذرة النار اللي جت أدت لفصلهم وهلم جرى بالمتشابهات انتصب الظل جه بني آدم وصل، يبقى ده رقم اثنين، بدأ يشوف الشمس والقمر ليل ونهار، النهار الأب والليل الأم، أي النهار الذكر بقانون المتشابهات بقى افهم، لأن إحنا من هذه المواد وبنتفاعل معها، وإلا إحنا ما بننامش، ده إحنا بناخد ما يسمى قيلولة ساعة وبعد ساعة، لأن الليل النهار شغال على طول واليوم على طول، مؤدي إلى ديمومة يرتقيها الرحمن، ما يرتقيش فناء شيء هيفنى أبدا، هو بيرتقي التكافؤ ويعي إلى أين هو موسع، إلى أن تعي أن هذا المقياس يعلمك بمثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ما هو بيبدأ من تحت من الأراضين ومن فوق من النجم، فوق الرؤية ومن تحت التكوين المادة السببية. الرؤية تشكل الروح، خلاص انفصلت عن الجسد هتهرب، ما كانش محجوب في هذا بتاع سيدنا سليمان روح حتى نعي من وأين الأمم. كما ذكرنا بتعرض بتبقى درجة جمالك بحكم عملك القائم على هذا العلم. كما ذكرت بالنسبة للجمال ما تبصش لنفسك هنا، بص لعملك فقط اللي هيشكل لك أرقى درجة جمال. فهذا الجمال يأتي هنا في الدنيا بشكل نور العلم المؤدي لبصيرة القلب القائم على مقاييس علمية، ولكن في يوم الجمع. احنا في عيد أكبر، جامع المسلمة واليهودية والمسيحية، صدقني الكل بيحتفل والله، بس في اللي بيحتفل تحت الترابيزة ودي اللي نايل الدنيا، واللي فوق الترابيزة نعدل 5 دقايق بس، ما مشتش الترابيزة واترمت الفلوس في الشوارع والأكل والشرب في الشوارع والأنفس هديت بحر بقانون مثلث التلت ليك، التلت اللي هتبدأ بأهلك، التلت للأرض اللي هتنجب وتربي. مثلث من يرثه عباده الصالحين اللي احنا هنصلح لهم الطريق، احنا الخدامين اللي هنصلح. هصلح فين دلوقتي؟ في حرب الخراف اروح فين؟ في حرب المعز اروح فين؟ في حرب الاسود اروح فين؟ اروح فين في هذا الغرب البشري اللي به شر جلباب مش عارف يتخلص منه ازاي، حاجه نعمه عظيمه مش قادر يقتنص عمرها المؤدي الى الدرجه، مش عايز ياخدوا درجه يدوس عليها تؤدي الى ما لا عين رأت، لا ده عايز يفضل سيبني هنا بس وانا هتصرف. طب يا اخي في احسن، دعاكم لما يحييكم، يبقى احنا اموات ولكن نمتلك الحواس حتى نعي الى اين. يبقى هذه النقطة الصغرى تشبه لنا بما يسمى فوق القيلولة، هنا برضه الساعة وبعد الساعة اللي بشكل قيلولة، لما بتفوق ترى الله أمامك على طول، اداك مقياس العلم تحت إلى أن تفوق هذا الغشاء ينقشع ترى وجهه مباشر. فهنا نرى رقم 2 الزوجين السبعة المثاني من خلال العلم، مفتاحهم السبعة أيام. ناخد 7 لفات ونضرب المثلث يدينا نواة العشار، تدور كده والواحد رايح جاي الصفا والمروة تشكل واحد، والذرة تدور بشكل دائرة مغلقة حتى يريك نواة العشار بتتكاثر من زوجين أدى إلى عناصر وشعوب وقبائل تعمل تختخ وبيخبخ مجري سامحهم يا رب، أصلهم مش دارين إنها غفوة رؤية بشكل كابوس. ما هو الرؤية قائمة على 3، كابوس ورؤية وحلم، وكأنها طولة قوي وكأنها صغيرة قوي حسب متعتك فيها وتشبعك وطمعك. ما هو تشبع وطمع، ما هو هنطمع في وجه مين؟ محدش يقدر يشيل بني آدم، ده مش قادرين نشيل نفسنا، سطلنا نفسنا. يبقى ده الزوجين عرفنا قانون الأزواج
الوحدانية تديك بقى بتبدأ بخالق هذه العناصر، رب هذه العناصر. يبقى رقم واحد عرفنا الوحدانية، وفي الظل حركة إنه لا يغفل ولا ينام، وجد فيه لا غفلة ولا النوم، القائم على الدفع الذاتي بقانون الذرة لأن نجا ونعلم. هذا القانون الذري المجهري الكوني العظيم اللي طالع من القرآن الكريم. صاروخ علم لا يسبقه ولا يلحقه أحد. هذا فضل من رب العرش العظيم على أنبيائه، وخاتمهم المرسل المبين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، اللي بيشكل لنا خير كوكب. عندما يكتمل القمر مع نجمة الزهرة ال50 اللي ضغطها ب5، يبقى 1000 إلا 50، نحط هذه ال50 اللي في الأفق المبين كده، نقوم عادلين الصراط بعد ما كان كده، نقوم عادلينه كده. ما هو له أنظمة وأوضاع، ما هو في أهلة، وطالما في أهلة يبقى في لف ودوران، بس ده له قانون. يبقى ده 2. عرفنا كيفية الأزواج من خلال التعاشر، أي التناكح القائم على الزوجين الناس والأنعام يؤدي إلى تكاثر. يبقى ادانا نهر كوثر من أمهات، أم واحدة حواء أدت إلى مليارات، آدم تريليونات ومليارات. إيه شغالين بقى هو كان بشري. يبقى أداء الزوجين. يبقى إحنا من هذه المواد القائمة على الأزواج كلها، من هذه العناصر. 3 قلنا ده المثلث المفتاح. ليه؟ لأن هنا توجد رقم 1 الخالق، والعناصر منها الزوجين الرق زي ذرة النار اللي هتنجب ظل يجي منه بني آدم ومن حواء والليل والنهار، ويعطيك مقاييس علمية. أزواج فأزواج حتى تعي هذه الذرة والمؤدية إلى النور المجرة. يبقى هنا ليك مقياس وهناك ليك وجلباب وهناك جلباب. يبقى 3 المثلث القائم على الأب والأم والابن. يبقى اكتمل المثلث كده، أولهم ورابعهم أي الوارث رب العرش العظيم، لأن أولهم وثالثهم ربنا كان الخاتم، وصاحبه بقانون نبئهم تنوب عن الخاتم، وصاحبه من يصدق ويقول آمين، حتى نعي من يقرأ علينا القرآن ونولي من يصلح ومن يا أخي 5 مع الله نرى بعضنا بالشكل الصحيح، حتى لا نقع فيما يسمى ارجعني أن أعمل صالح. قدامك الصالح فلا تتكبر يا أخي الفاضل، يا عم هلال علشان أنا عيان وبنخبط فوق بقانون طور كفاية بيلوش ما هوش عارف رايح فين، في مادة سوداء بيطلب من ربه أنها تنقشع عنه لأنها أم